السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في حلقة جديدة من وصفات مطبخ منيا. حلقتنا لهذا اليوم إن شاء الله غادي نحضروا فيها العسل في المنزل بطريقة جد سهلة ومبسطة بثلاث مكونات فقط، والنتيجة مضمونة إن شاء الله. فقط تبعوا معايا طريقة التحضير. غنحتاجوا لهذا العسل. عندي هنا 2 كيلو ديال السكر. استعملت هنا السكر القالب كيف ما كتلاحظوا. الا ما توفرش عندكم القالب يمكن لكم تعوضوه بقطع ديال السكر اللي كيتباع حتى هو توزنوا فيه 2 كيلو، ولا السكر سنيده اي سكر حبيبات. كل 2 كيلو ديال السكر غنحتاجو معاهم اطرو ديال الماء. عندي هنا قطع ديال الحامض، حامضه كبيره قطعتها بهذا الشكل، هذا الشكل الدوائر ديال الحامض. هنا في هذا العسل انا مستعملش فيه الاعشاب المنسمه. يمكن لكم تنسموا هذا العسل بالاعشاب، تستعملوا اما الزعتر او الزعتره او يمكن لكم تستعملوا القرفه ايضا، الحبوب ديال اتاي، الزعفران شعره، كاين اللي كيستعمل حتى السواك ولا المسكه الحره. المهم كاينين عده اعشاب يمكن لينا نسمو بهذا العسل، ولكن انا هنا اختاريت ما نسموش بالاعشاب. هاد العسل غنستعملو باش نعسل به الشباكيه، وما بغيتش يكون الذوق ديال الاعشاب اللي في العسل يغلبوا لي على المذاق ديال الشباكيه. غنحضروا ان شاء الله وصفات اخرى ديال العسل اللي غتكون منسمه بالاعشاب. هنا غادي نستعملوا كيف قلت 3 مكونات فقط. اول حاجه غنبداو بها، نجيبوا طنجره كوكوط كيف كنقولوا هنايا. عندي هنا كوكوط ولا طنجره ديال الضغط. غنوضع فيها قطع ديال السكر اللي عندي، كيف ما كتلاحظوا. غنوضع ليه اطرو ديال الماء فوق السكر، نستناو شويه على هذا السكر حتى يذوب لينا شويه. الا كان عندكم الوقت يمكن لكم تخليوه كاع، الا درتوه في الليل تخليوه يبات ليله كامله حتى يذوب السكر مزيان، ولا درتوه في الصباح طيبوه حتى العشيه. ما عندكمش الوقت خليوه غير شويه يذوب. يمكن لكم تحركوه باش تساعدوا انه يذوب دغيا. انا غنخلي هنايا السكر ديالي حتى يذوب شويه ونكملوا من بعد تحضير الوصفه. الان بعد ما كيذوب لينا السكر كيف ما كتلاحظوا كيولي على شكل سيرو. في هذه المرحله غادي نضيف ليه دوك الدوائر ديال الحامض اللي عندي. هكذا دابا غادي نسد الكوكوط وغنديرها فوق النار، على تكون النار متوسطه ما تكونش مجهده بزاف حتى يغلى. فاش نحسوا به غلى وبدات بدات الكوكوط كتصفر غادي نحسبوا 40 دقيقه وغنطفيو عليه 40 دقيقه بالضبط ونطفيو عليه. ديك الساعه نحلوا الكوكوط ديالنا ونقلبوا العسل. بعد ما كدوز 40 دقيقه على العسل كنطفيو عليه النار، كنحلوا الكوكوط كيف ما كتلاحظوا معايا. فالعسل ديالي طاب كما كتلاحظوا. دوك الدوائر ديال الحامض اللي درنا ها هما تبدل اللون ديالهم كيقصاح، ولاحظوا معايا اللون كذلك بدون اي اضافات. ما هو عطانا اللون، هذا هو اللون اللي بغينا. انا مازال سخون عندي، يلا طفيت عليه البوطه باش نعرفوه واش مزيان. نقدروا نديرو، انا درت هنايا شويه في طبسيل برد باش نشوف القوام ديالو كيف داير. لاحظوا معايا هكا، فهو هنا مازال ما بردش مزيان. ومن الاحسن انكم فاش تبغوا تستعملوا العسل توجدوه من قبل
ما توجدوش وتستعملوه ديك الساعه، بحال راه تعرفوا راسكم باغيين تخدموا به، توجدوه نهار يومين 3 ايام سيمانه حتى 15 يوم ماشي مشكل، توجدوه قبل تما كتعرفوا العسل ديالكم واش مقاد ولا ما مقادش. انا غنخلي العسل ديالي يبرد مزيان، نخليه في الكوكوط حتى يبرد مزيان، ونحيد منه هاد الطريفات ديال الحامض، ونتلاقاو باش نشوفوه في الشكل النهائي ديالو. العسل ديالنا بعد ما كيطيب وكنخليوه كيبرد مزيان، انا خليته هنا بات ليله كامله. كيجي بهذا الشكل هذا كيف ما كتلاحظوا. اول حاجه اللون ديالو، فاللون كيجي جميل، اللون ديال العسل بلا ما نزيدوا اي اضافات، ما درتش فيه لا اتاي لا والو، فقط 3 مكونات وكيعطينا اللون مزيان. القوام كذلك كيف ما كتلاحظوا، فهنا عندي العسل خاتر، هذا هو القوام اللي بغيت. كيف ذكرت لكم في الاول انا غنستعمل الشباكيه، والشباكيه كتبغي العسل يكون عاقد بهذا الشكل هذا. اما بالنسبه للطياب كيف ما ذكرت لكم في الاول اننا كنطيبوه 40 دقيقه، كنطفيو على البوطه، كنحلوا الكوكوط كنقلبوه كيجينا بهذا الشكل. خليناه كيبرد كيجينا بهذا الشكل هذا، كيجي شويه جاري. بالنسبه لهذا الشكل يمكن لينا نستعملوه الا بغينا ندهنوا به البغرير ولا الرغايف، فهو كيجي مزيان. فانا بغيتو يكون شويه عاقد، داكشي علاش زدتو 10 دقائق بالحساب. شرط اننا الكوكوط تكون محلوله، ما نسدوش عليه، نخليوها محلوله باش كيتبخر لينا داك الماء كتعطينا هاد النتيجه هادي كيف ما كتلاحظوا. 5 دقائق حتى 10 دقائق، المهم ما تفوتوش 10 دقائق. فالعسل ديالنا كيجي ناجح ومضمون 100%. ان شاء الله غير تبعوا الخطوات اللي ذكرت في الفيديو والنتيجه غادا تكون مضمونه ان شاء الله. كنتمنى هذه الوصفه تكون عجباتكم وتكون الشرح ديالي وصل لكم. جربوها في البيوت ديالكم وغتنجحوا فيها ان شاء الله. فقط تبعوا الخطوات والمراحل اللي قلت لكم في الفيديو. الى عجبتكم الوصفه ديروا جيم لا فيديو، بارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم، وما تنساوش الاشتراك بالقناه ديالي باش توصلوا دائما بالجديد. بصحه وراحه.